بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم والله غير هرتها يا خاوتنا. اليوم تعرفوا شنو غير هرتها تاع الصح. الراجل مسكين، شوف، هو راهو يقضي وراهو يجري والاخر، وانا شكرت غير المرأة. والله يا راجل ما شكرته. تحياتي تحياتي لمول العرس نتاع le 12، نتحيلو ثان، هاوليك نقولوا هاوليك حقك، الناس ملاح ومن الاخضريه. ربي يحفظه ويحفظ له وليده ان شاء الله. اللهم يرزقهم بالذريه الصالحة يا رب العالمين وافتح عليهم، وناس رجاله. والله غير وليده ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا درنا لهم اليوم شريطه كما راكم تشوفوا، ما شاء الله، الله يبارك. هذا قال لك نديروا شوية الرز، قلنا لهم معليش اسيدي، ما عندهمش بزاف. وعندهم مسوم، هاوليك وراه مثوم ولا متوم ولا كما حبيتوا، والله ماني عارف انا. هاي وراه، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. عندهم اللحم الحلو، واليوم عندهم اللوز هنا حمرناه شويه، بصح حمرناه فوق الزيادة يا خوتي. ها هذا راه محمر فوق، والعينه هذيك وراي، شوف شوف هاي العينه، ها شوف العينة شحال تشب، الله يبارك. ها شوف شوف، ما تطلق ما والو. ها شوف شوف كيفه. هيا هذا وشنو اللحم. وهذه الشايبه كما العادة راكم مولفينها و c'est bon. وهذا واش الله عندنا حريره.